اهلا بيكم، ازيكم يا شباب؟ انا علي السيد، وفي الفيديو ده هنكمل مع بعض الديزاين اللي احنا بدأناه من كام يوم. فيلا بينا. الحلقة اللي فاتت كنا وقفنا عند النتيجة دي في اخر صفحة المفروض احنا بنبنيها. كنا خلاص خلصنا الجزء ده والجزء ده كمان مش باقي معانا غير اخر صفحة. فيلا بينا نشوف هنمشي فيها ازاي. اول حاجة زي ما انتم شايفين هنا كده، برضه بنفس السيستم اللي احنا ماشيين عليه، فالصفحة برضو مقسومة لديفين رئيسيين. الديف ده اللي على الشمال والديف اللي على اليمين هنعمل لهم فليكس. يلا بينا وهنبدأ مع بعض نعمل المارك اب بتاعنا. في الأول خالص هنعمل سيكشن، اوكي، وهندي للسيكشن ده كلاس وهنسميه وليكن فليكس 4، اوكي، وهنعمل جواه ديفين رئيسيين. ده الديف الأول وده الديف التاني اللي هيشيل الفور. فخلينا نديله برضو كلاس وده هنسميه فليكس برضو فليكس دوت اوكي. والديف الأول برضو هنديله كلاس، خلينا نسميه كون دوت فورم، اوكي، وهنبدأ في الشغل بتاعنا. زي ما انتم شايفين الجزء ده عبارة عن العنوان ده وجواه 3 ديف كده زي ما انتم شايفين. فهناخد العنوان دوت نحط هنا جوه H4 تمام بالطريقة دي، وهنبدأ نعمل 3 ديف تايمز 3، اوكي، وهنبدأ نحط في العناصر اللي جوه كل ديف. اولا عندنا العنوان ده ويب سايت ديزاين، كنترول سي، كنترول بي، مش ده المفروض عنوان، كنترول بي، وعندنا الباراجراف ده، كنترول سي، هاخد الباراجراف ده احطه هنا، كنترول بي، ممكن افصل هنا بالبي ار، خليني نعمل منها 2، اوكي، وابدأ بعد كده احط في الديفات التانية. هبدأ بعد كده اعمل الديفات التانية الموجودة عندي، هو نفس الكلام تقريبا، كنترول سي، فاجي هنا اقول له كنترول بي واروح على الديف الاخير كنترول بي. هنغير العناوين بس لان هو نفس الباراجراف. بالطريقة دي نكون خلصنا المارك اب بتاع الجزء ده وباقي معانا المارك اب بتاع الفورم. خلينا نشوف كده النتيجة المفروض تكون معاك بالشكل دوت. فخلينا نروح نبني الفورم بتاعنا. هننزل على الكلاس بتاع الفورم وهنبدأ نعمل الفورم، اوكي، برضه عندنا H4 للفورم دوت، جيتا كود، اوكي، كنترول بي، وهنعمل الانبوتس، عندنا 2 انبوت، اوكي، بالطريقة دي. وعندنا كمان تكست اريا، تكست اريا، اوكي. هنا ممكن نصور الروز شوية، نخليها 3 بس كفاية بالطريقة دي. وهنبدأ هنا نسمي العناصر بتاعتنا، هنا هنسميها نيم، وهنا هنسميها ايميل، والأخيرة هنسميها مسج.
مسج بالطريقة دي. وعندنا البutton ده هنيجي تحت التكست اريا وهنعمل BR وبعدين نحط button. هنديله برضو كلاس BTN علشان ياخد نفس الستايل بتاع البutton اللي موجود عندنا اوريدي. هنا هنقول كليك. اوكي بالطريقة دي وهنروح نشوف النتيجة. هتلاقي النتيجة جاية معاك بالمنظر دوت. طبعا الانبوتس هنا هي موجودة، لكن علشان هي معمول لها ستايل فهي مش باينة دلوقتي، لكن لما تكليك كده هيبان معاك الانبوت بسبب الاوت لاين الموجود ده. اوكي فيلا بينا نروح بقى ونشوف هنعمل ايه في السي اس اس. اول حاجة هناخد السكشن كله اللي احنا عملناه ده وهنعمل له ديسبلاي فليكس. ديسبلاي فليكس بالطريقة دي تلاقي العناصر اتوجهت معاك بالشكل ده. ده خد مكان وده خد الجنب التاني. هنبدأ الأول نعمل الديف دوت، نعمل له الستايل بتاعه. هو محتاج باك جراوند كلر، وأول ما نعمل باك جراوند كلر طبعا الانبوتس دي هتظهر معانا مباشرة. فخلينا هناخد الديف بتاع الفورم فليكس دوت فورم. اوكي فليكس دوت فورم هنغيرها وهنخليها فليكس فورم مباشرة. خليها فليكس فورم لأن كده هيعتبرها كلاس تاني. فليكس فورم وهنديله باك جراوند كلر. باك جراوند كلر وهنخليه اللون الأساسي بتاعنا دوت. طبعا لو رحنا نشوف النتيجة كده هنلاقيها ظاهرة معانا بالمنظر ده. عايزين في الأول نديله بادنج عشان خاطر ياخد مسافة من هنا ما يبقاش جاي معانا بالشكل دوت. هنيجي هنا هنديله بادنج بقيمة 20 بكسل. 20 بكسل طبعا الوضع كده بيكون ألطف بكتير جدا. وطبعا كده الانبوت ظهر معانا مباشرة وكمان التكست اريا. اوكي طبعا عايزين نعمله مارجن بقى من الجهات دي علشان خاطر برضه يبدأ يتحجم. فهنيجي هنا هنديله مارجن توب بقيمة 20 بكسل زي ما احنا شغالين. مارجن رايت 150 ومارجن باتون نخليها 250 بكسل. اوكي يبقى معانا الانبوت بالشكل دوت وجاهز تماما على الشغل بالطريقة دي. طبعا الجزء ده كمان محتاج يتعمل له ستايل. هنروح على الديف دوت. الديف ده سميناه كونفورم برضو كونفورم. هنيجي هنا نشيل الدوت دي سوري وهنبدأ نشتغل كونفورم. وهنعمل له برضو مارجن ليفت. مارجن ليفت نخليه برضو بقيمة 150 بكسل بتوعنا. ومارجن توب 20 بكسل. وهنديله مارجن رايت بقيمة 30 بكسل مثلا علشان خاطر ما يدخلش على الديف التاني. نديله مارجن من الناحية دي بقيمة 30 بكسل مثلا بالطريقة دي. كمان هنديله بادنج. خلينا نديله بادنج بقيمة 20 بكسل. اوكي وعايزين كمان نديله مارجن من الباتون نكبر دي شوية. مارجن باتون نخليها 30 بكسل. اوكي دلوقتي عايزين نستهدف الديفز اللي هي موجودة جوه الديف الرئيسي ده. فهنيجي كده بكل بساطة كنترول ديف. اوكي يعني كل ديف جوه الديف الرئيسي ده هنديله
هنديله باك جراوند كلر، هنخليها لافندر، أو مش لافندر، هنختار أي كلر تاني يكون غير لافندر، لأن ده اللي احنا شغالين بيه كباك جراوند كلر. هنغير ده، هنخليه مثلا اوكي. محتاجين نديله مارجن وبادنج علشان خاطر برضه الكلام جاي على الحواف قوي. هنيجي هنا كده هنبدأ الأول بالبادنج، هنخليه 20 بيكسل، وهنديله مارجن من ناحية التوب بقيمة 20 بيكسل ده. بالطريقة دي بقى معانا الديف بتاعنا متنسق بالشكل ده. طبعا الجزء ده كبر بالطريقة دي، محتاجين نزود قيمة المارجن باتن من الناحية دي، أو نديله هايت محدد، يعني بأي طريقة أنت عايزها. بالطريقة دي يعني بأي طريقة أنت عايزها ممكن تظبط الفورم بتاعك بالشكل اللي أنت عايزه، وبكده تكون وصلت للنتيجة دي وقدرت تعمل ديزاين بالشكل دوت. خلينا نغير الباك جراوند كلر هنا علشان تتماشى مع باقي الموقع. كنترول V، اوكي. ممكن برضه هنا نزود المارجن توب شوية، مارجن توب خليها 60 بيكسل بالطريقة دي، ويبقى معاك النتيجة دي بكل سهولة. برضه ممكن نغير هنا الكالر نخليه وايت، فونت هيكون أوضح. كالر وايت، اوكي يا شباب. كده بقى معانا الديزاين ده بكل بساطة. أعتقد إن أي حد مهما كان مستواه إن شاء الله يقدر يتابع معانا. لو عجبك المحتوى متنساش تعمل لايك، شير، سبسكرايب، تجيب ناس تتفرج وتعمل كل الحاجات اللي ممكن تشهر القناة. شكرا جدا. أديوس.